برافو. شوفوا مين بده يعلمني واجباتي. ولو يا سامر، رد على ابوك. ابوك الحجي، يعني ابوك ياما تعب مشان تعيشوا منيح، ياما وقف على الحدود ومرق برادات ابصر شو فيها مشان حضرتك يصير معك مصاري. يو، لا تكون غلطان مع للبنت. جربي واجهيها، فاتحيها بالحقيقة، شو بدها ترد؟ عن جد بحبك، لساتني بحبك. صرت تكذب لآخر لحظة.